نقلت وكالة سبوتنيك الروسية للأنباء عن وزارة الدفاع الروسية قولها إن طائرة مقاتلة روسية من طراز سو 30 اعترضت طائرة استطلاع إلكترونية تابعة للقوات الجوية الأمريكية فوق البحر الأسود. وبحسب المصادر، بعد أن عثر رادار المنطقة العسكرية بجنوب روسيا على هدف جوي بالقرب من الحدود الروسية فوق البحر الأسود، أقلعت مقاتلة روسية من طراز سو 30 وقامت باعتراضه. وتبين فيما بعد أن الهدف الجوي كان طائرة استطلاع إلكترونية تابعة لسلاح الجو الأمريكي، ورافقتها المقاتلة الروسية حتى غادرت الحدود الجوية الروسية، ثم عادت المقاتلة الروسية إلى المطار.